هلا متابعين، مثل ما عودتكم كل يوم قصة جديدة وموضوع مشوق ومرعب. تابعوا وياي القصة للنهاية لأن مليانة أحداث مخيفة. اليوم راح نتكلم عن فندق حدثت داخله جرائم قتل وعمليات انتحار من بداية افتتاحه وعلى مدى سنين عديدة. سكن هالفندق القتلة والسفاحين ودارت الشكوك حول وجود خوارق للطبيعة داخل هالفندق. راح تكون هذه سلسلة من كم حلقة نتكلم عن الفندق وبعدها نتناول القتلة وعمليات القتل اللي دارت داخل هالفندق، كل واحد على حدة. فخلوكم ويانا وكملوا السلسلة حتى تتعرفون على ما دار داخل غرف هالفندق الملعون. ارتبط اسم فندق سيسيل الملعون بأكثر الجرائم بشاعة حول العالم. خلونا بالبداية نتكلم عن موقع الفندق وتكوينه. يقع فندق سيسيل بمدينة لوس أنجلوس بالولايات المتحدة الأمريكية، وتم إنشاؤه عام 1927. الفندق متكون من 19 طابق و700 غرفة. بالبداية كان الفندق خاص للأغنياء وكان يعتبر من أغلى الفنادق، لكن بعد فترة تعرض مالك الفندق لمشاكل مالية، اضطر بعدها أنه يقلل أجرة الفندق حتى يكون بعدها مأوى للمشردين والسفاحين والقتلة. هسه نجي نتكلم عن السفاحين والقتلة اللي سكنوا داخل هالفندق وحالات الانتحار، وبعدها نتناول قصصهم كل واحد بالترتيب. أشهر من سكن هالفندق هو السفاح النمساوي جاك أونتر فيغر، وأيضا القاتل المتسلسل المرعب ريتشارد راميزر اللي راح نتكلم عنه ضمن السلسلة. وأيضا حدثت لإحدى ساكنات الفندق جريمة الدالية السوداء اللي ما نعرف قاتلها لليوم، وهذه أيضا خصصنا لها حلقة. أيضا قتل إلي سلام بظروف غامضة واللي راح نفسرها أكثر بحلقة إلي سلام. فندق سيسيل ما كان مشهور ولا كان موقعه كلش جيد، هو موقع بحي هامشي يعني ما معروف هواية، لكن بعد الأحداث اللي جرت داخله والتاريخ الإجرامي للقتلة المتسلسلين اللي سكنوا بيه جعل الناس يرغبون بقضاء ليلة بفندق سيسيل وخوض تجربة المغامرة. من بدايات إنشاء الفندق والأمور الغريبة من قتل وانتحار بدأت تحدث وتأخذ صدى واسع. فأول حالة انتحار حدثت عام 1931. النزيلة انتحرت بتناول السم، وبعدها تناوبت حالات الانتحار. فعام 1962 حدثت حالتين انتحار الفتاتين، الأولى هي جوليا مور وهي شابة رمت حالها من الطابق الثامن، والثانية هي بولين أوتون اللي رمت حالها من الطابق التاسع وسقطت على رأس رجل يمشي بالشارع وماتوا هم الاثنين. وأيضا شهد الفندق انتحار هيلين جيرنالي اللي قفزت من شباك غرفتها بالدور السابع عام 1954. وصرح أحد العاملين أنه تقريبا 80 شخص توفوا داخل فندق سيسيل منذ بداية افتتاحه. طبعا أكثر حالات القتل والانتحار اللي حدثت داخل أروقة فندق سيسيل الملعون كانت غامضة وبدون تفسير وحتى اليومنا هذا، وواحدة منهم جريمة قتل جلودي أوزغود. جلودي هي موظفة بالفندق، كانت معروفة ومحبوبة من قبل جميع الموظفين اللي كانوا يعملون داخل الفندق. عثرت الشرطة على جثة جلودي داخل وحدة من غرف فندق سيسيل، وكانت
إلى جانبها بذور طيور، لأنه جلودي كانت معروفة أنه هي توكل الحمام اللي كان يتجمع بمحطة بيرسينغ سكواير أثناء انتظارها داخل المحطة. بعد تحليل جثة جلودي والبحث بمسرح الجريمة، وبعد أن ظهرت نتائج الطب الشرعي، اتضح أن جلودي تعرضت للاعتداء الجسدي، الاعتداء من النوع الثاني، والطعن والخنق أيضا، وبدون أي أسباب واضحة. بعد بحث الشرطة والتقصي ظهر مشتبه بقضية جلودي، لكن تم الإفراج عنه لقلة الأدلة. الأمر اللي أضاف مقتل جلودي الغير مبرر وغير مفهوم لتاريخ فندق سيسيل الإجرامي الملعون. تم إغلاق الفندق لسنوات عديدة حتى عام 2017 تم افتتاحه، لكن فقط الطابقين الأول والثاني هم اللي يسكنهم النزلاء فقط، أما الأدوار البقية فكانت متروكة. أكيد محبي الرعب والقصص والظواهر الخارقة للطبيعة سجلوا أحداث غريبة عن الفندق، سواء عندما دخلوا للفندق أو عندما سكنوا بالقرب منه بالمناطق المجاورة. أحد اليوتيوبر استأجر شقة مقابل الفندق وراقب الفندق من بعيد بالليل والنهار. لاحظ وجود حركة غريبة داخل الفندق وخيالات، وأنه أكثر شبابيك أي نوافذ الغرف تنفتح وتنغلق من حالها. حاول من خلال إحدى طائرات الدرون بعد ما وضع كاميرا داخلها، حاول أنه تدخل هذه الكاميرا إلى إحدى الغرف من خلال النوافذ اللي كانت مقابلة لغرفته اللي كانت ضمن شقة استأجرها مقابل فندق سيسيل. غرفة اللي كان يحاول اليوتيوبر أنه يدخل الكاميرا ويستكشف ما بداخلها هي تحديدا الغرفة اللي انتحرت منها الفتاة بعد ما رمت حالها من الشباك، واللي أكدوا أنه ما أغلق شباك هالغرفة من يوم انتحارها أبدا وظل مفتوح. لكن شنو اللي صار وشنو اللي استكشفته الطائرة هسه راح نعرف. اللي صار إنه طائرة الدرون مجرد ما وصلت بجانب الشباك وبدون ما ترتطم أو تضرب أي شيء سقطت على الأرض وصارت حطام. أكد اليوتيوبر من خلال المدة اللي قضاها بالشقة اللي مقابلة للفندق والمتابعة المستمرة والمراقبة للغرف المطلة على الشقة، إنه هناك رجل أسود جالس بإحدى غرف الطوابق العالية واللي كانت مواجهة الشقة وهو يدخن وينظر له بطريقة غريبة. يقول غيرت مكاني أكثر من مرة وتحركت بالشقة، لكن الرجل ما زالت نظراته متوجهة إلي وهو يدخن. يقول كانت نظراته غريبة ومخيفة جدا. يكمل اليوتيوبر ويقول استفسرت أكثر حتى أعرف منه هذا الرجل اللي كانت نظراته ترمقني وتخوفني. تأكدت أنه الفندق كان مغلق وقتها وما كان يوجد به أي أحد. الكثير من محبي الرعب والغموض والقصص المرعبة زاروا الفندق، أكدوا أنه فندق سيسيل من أكثر الأماكن رعب ومملوء بالظواهر الخارقة للطبيعة والأشباح، ويعتبر من أكثر الأماكن المسكونة اللي تم التحقيق فيها على الإطلاق بأمريكا. تكلمنا عن الفندق، انتظروا تكملة السلسلة اللي راح تتناول الجرائم والمجرمين بالتفصيل. أحب أسمع رأيكم عن الفندق وما جرى بداخله، هل كانت صدف أم من كان يأثر على الضحايا وحتى المجرمين تأثير خارق للطبيعة؟ طبعا أكيد تم إنتاج فيلم يتكلم عن فندق سيسيل وعن الجرائم اللي حدثت داخله. راح أترك لكم وصورة الفيلم بالأعلى اللي يحب يتابع الفيلم.